السلام عليكم ورحمة الله. خوت، هذا نداء عاجل. كندور دابا في الواتساب كنلقى ميساجات ديال بعض الاصدقاء من جماعة تيديلي عماله ورزازات كيقولوا لي اخويا امين 3 ايام هو كيطيح عندنا الثلج، اليوم جا القيد، جا رئيس الجماعة، طراكس وحده ما دايرة والو، الناس واحله، الديور تما مبنية على اساس انه عندنا الشمس، راك عارف الديور كيشدهم الثلج. الله يحفظك وصل هاد التصاور اللي غنصيفطوا لك وهاد الفوكالات لجهات عليا باش يتدخلوا لعل وعسى انه يتم الانقاذ ديالهم، لانهم 3 ايام دابا هما محاصرين تما، الطريق ما كايناش، الاكل ربما تا هو راه بدا كينفد، ال charge كيقولوا لي راه بانه مقطوع، بعض التليفونات مشارجيه بعضهم لا، الشبكة ديال ال réseau غادا وكتضعاف. خوت اللي عليا انا غنديرو غنسمعكم بعض الفوكالات والتصاور وفيديوهات ديالهم، نتوما بارطاجيوهم الله يحفظكم في الجروبات، انه يتدخلوا، خاصهم بوكلانات، خاصهم طراكسات باش يفكوا العزلة ديالهم. الجماعة ولا والو ما تسوق الخيرة، الخيرة ذاتي قوت يغول في الجماعة ولا القيادة ولا كل شيء، يعني قلت لي الجهة العليا راه ما كاينش هذا الشيء. راه اخر نداء التليفون راه يكمل. تحياتي لكم المسامحة، الله يهنيكم وكنا عاون ربي. الناس اللي عندهم الفيسبوك الله يجازيكم بخير ينشروا هذا الشيء، الله يجازيكم بخير، راه الناس غتموت، راه الناس غتموت تما بالجوع. واش ترجم يقرا شوف هاش ترجم هاي تفلع، هاي تفلع الشرجمين لان 2 مترو والصرف هادي كم تيديت البيبان مشاو يدين تقمي تفتح ولا يدي البيبان ولا كلشي غاين يضرك، الصور المقبرة يفتح، الشانتي تفتح، تيقماو فتان. اخويا امين دابا الثلج راه 3 ايام وهو كيطيح وما كيحبش، والناس دابا محبوسين في ديورهم باغيين غير يسرحوا ليهم الطريق، حيت كاين اللي مريض وكاينين العيالات حاملين، داكشي اللي تيطلبوا الناس دابا هي الطريق تسرح. حنا اخويا كاينين في جماعة تيديلي وكاين ما يزيد عن 49 دوار محسوبين على جماعة وحده. الناس اللي عندهم الفيسبوك الله يجازيكم بخير ينشروا هذا الشيء، الله يجازيكم بخير، راه الناس غتموت، راه الناس غتموت تما بالجوع.